لاله حليمة اللي معنا. يا حبيبي، سمحي لي لاله حليمه، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. كي درتو؟ كي دايرة انت وكي دايرين الناس ديال تماره؟ كي درتو مع البرنامج؟ الحمد لله. الحمد لله، ربي يخليك لاله حليمه. اذا شنو كتقترحي علينا في هذه الشهيوه اليوم ديال الطاجين؟ اللحم بدري مسكين وشوية الصلصه بيضاء. واخا. والخضر. اييه. اذا نمشيو للمقادير لاله حليمة. اييه، كاين المقادير كتاخذوا على حسب الاشخاص اللي كاين النوع ديال اللحم. بحال نعطيك الزيت ديال نص كيلو ديال اللحم. نص كيلو ديال اللحم بكري هذا؟ البكري الملح. واخا. او عادي اللي كان موجود. شوية ديال البزار. شوية ديال البزار. شوية مليحة. شوية ديال الملحة. شوية سكينجبير. شوية ديال السكينجبير. جوج فصوص ديال الثوم محكوكين. جوج فصوص ثوم محكوكين. جوج بصلات متوسطين يتنقاو. جوج بصلات متوسطين يكونوا صاينين، وكل بصله ندير فيها جوج حبات ديال القرنفل، كنغرسوه في ديك البصله. نضيف نصوبوا ليها حبه ديال القرنفل في الداخل ديالها. البصله جوج حبات ديال القرنفل في كل بصله. واخا. كناخذوا جيد شي معلقه صغيرة ديال الزبدة. معلقه صغيرة ديال الزبدة. جوج معالق كبار ديال الزيت عادي. وجوج معالق كبار زيت عادي. اييه. واحد الورقة ديال سيدنا موسى. ورقة ديال سيدنا موسى. هي المهم كنشدو اللحم، هادو هما المقادير. نعم. وكاينه ديك البطاطا الصغيرة، ديك البطاطا الصغيرة. البطاطا الصغيرة. اييه، هادي باش كنخضرو في التالي. واخا. اذا نعاود معاك المقادير قبل ما نمشيو للطريقة لاله حليمة. واخا حبيبه صالحه. اذا كنا كناخذ واحد نص كيلو ديال البكري ديال اللحم، شوية ديال البزار، الملحة، شوية ديال السكينجبير، جوج فصوص ديال الثوم محكوكين، جوج بصلات متوسطين وكنوضعوا في وسط منهم جوج ديال الحبات ديال القرنفل، معلقه صغيرة ديال الزبدة، وجوج معالق كبار ديال الزيت عادية، ورقة ديال سيدنا موسى، والبطاطا الصغيرة. ياك هادو هما المقادير لاله حليمة. البطاطا الصغيرة اييه زيدتي رابعه هكا. رابعه. اولا كتسلق بقشورها وكتبقى كنخليوها جانبا. اييه واخا. كنسلقوها ونقيوها. اييه. اييه نمشيو اذا للطريقة. الطريقة كتشد داك اللحم، كنزيدو عليه داك العطريه، ديك الثومه، جوج فصوص ديال الثوم يكون محكوكين، نزيدو عليهم ديك البصله، نخلطو كلشي سميتو ورقة سيدنا موسى. نزيدو عليه الماء، زيد شي 3 الكيسان زيد اللي غيطيب داك اللحم. واخا. ونسدو عليه حتى كيطيب مزيان. نعم. كنحيدو نخلو المرقه تختار. واخا. كناخذ واحد المعلقة كبيرة ديال المايزينا. نعم، معلقه كبيرة ديال المايزينا. اييه. باش نضيفوها للمقادير ديال الماء. هذه الصلصه اللي غادي نديرها في التالي. واخا. الصلصه محتاجه معلقه كبيرة ديال المايزينا. اييه. نص كاس ديال الماء ديال النشا. كنخلطوهم مزيان، كنخلوهم في الجانب. نعم. كناخذوا المكور. اييه. المكور اهي النص ديال المكوره غادي نشدو، غادي يتقسم شرائح، ولكن غيبقى شاد من ديك البلاصة الغليظة. نعم. غيبقى شاد راسو. غنديرو على 4 شرائح. من بعد كنديرو جوج خيزوات اولا 3. نعم. جوج لفتات. جوج لفتات. اي كيتنقاو، ولكن كيتبقى ديك النباته ديالهم الفوق اللفت باش كيعطي داك الديكور. واخا. ها كنشدو الخضرة كلها بلي كيطيب اللحم كنضيفو داك الخضر. نعم. مع داك اللحم كيطيبو. اييه. من بعد شنو كنديرو؟ كنهزو ديك الخضرة نحيدوها، نزولها بلي كطيب كنحيدوها. من بعد كنضيفو ديك البطاطا الصغيرة. البطاطا الصغيرة نضيفوها. واخا. اييه. كطيب في ديك المرقه كتكون خاطره في التالي. اييه. كناخذ ديك المايزينا اللي درنا مع داك الماء. كنصبوها فوق البطاطا. واخا. نضيفو النشا للماء ونصبوها فوق البطاطا ونطفيو العافية. واخا. في الاناء ديال التقديم. نعم. يكون اللحم سخون. يكون اللحم سخون. واخا. نحطو اللحم. نحطو فوق من الجنب ديالو ولا في الخضر. نعم. كنديرو ديك البطاطا. اييه. وكنصبو عليهم ديك الصلصه. الصلصه ديالنا. اييه الصلصه اللي درنا مع المايزينا مع سميتها كتزيد صافي وكتقدم. تبارك الله عليك لاله حليمة، هذه وصفه رائعة وقيته ديالها كتسخن، هذه فيها الخضار، فيها جميع العناصر اللي ممكن يحتاجها الجسم ديالنا. شكرا لك، نتمنوا المستمعات الكريمات يجربوها ويردوا علينا الخبار. كانت معنا لاله حليمة من تماره.